الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم ما أصبح بنا من نعمة فمنك وحدك لا شريك لك يا رب العالمين. الحمد لله أنت المعطي للخير يا رب العالمين. اللهم الإخوان الذين قاموا بهذا وجدوا واجتهدوا لخدمة كتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، أن يجعلوا إن شاء الله هذا العمل، وفقهم لأن يجعلوا هذا العمل يثمر ثمراته ويفيد أمة محمد صلى الله عليه وسلم، أمة الإجابة وغير الإجابة يا رب العالمين. أتم أمانيهم لهذا الخير الذي قاموا به ويقومون إن شاء الله. اللهم أقم مثل هذه الأعمال الصالحة إلى يوم القيامة من تعمل عملها من غير فتور ولا انقطاع ولا نقص. اللهم إنك على كل شيء قدير يا حي يا قيوم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم. اللهم وفقهم ليقوموا بمثل هذا في تراجم ونشر كتب السنة الصحيحة. جزاهم الله خيرا إن شاء الله. اللهم وفق أمة محمد صلى الله عليه وسلم لأن يكونوا موضع رحمتك يا رب العالمين، ويغلبوا على أعدائهم يا رب العالمين. اللهم إنك تعلم أنهم يشقون الطريق بفضلك ورحمتك في ظروف وأحوال صعبة جدا، لكن أنت الله، أنت الله، أنت الميسر يا رب العالمين، وأنت الفاتح لكل خير يا رب العالمين، أنت الفتاح العليم. اللهم افتح لنا خير الدنيا، باب خير الدنيا والآخرة، أبواب خير الدنيا والآخرة. اللهم آت جميع إخواننا الصحة والعافية وفراغ البال، ووفق أمة محمد صلى الله عليه وسلم أن ينفقوا في سبيل كتابك وسنة نبيك من غير خوف فقر ولا خوف جوع. آمين يا رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.